شيخ ابراهيم، وين شيخ ابراهيم؟ يا عدي مرهق، عدي مرهق. يا مرهق. اذا عندهم مشاكل هي اهم عندهم، هون لجوا خالص. هذا اللي هونيك بيكب لجوا.